عنتر VIP انتاج شركه مصر، وكان بيتعرض على اذاعه الشرق الاوسط واذاعه نغم FM. رغم ان انت نجم كبير ومسؤوليات وافلام، ولكن حريص برضه على الاذاعه. يا ترى الاذاعه ايه اللي بتمثلك ايه وايه بتشجع عليها؟ هو انا ممثل، يعني انا بستغرب ان لما مثلا بعمل مسرح يقولوا ايه ده الكاميرا مان بيعمل مسرح، او بعمل اذاعه يقولوا ما هو المسرح ده تمثيل والاذاعه تمثيل. هم يستغربوا لما ابقى ممثل واروح مثلا اشتغل مخرج واروح اشتغل مذيع، انما انا ممثل بمارس مهنتي على مدار السنه ال 12 شهر. انما لو عملت فيلم ومسلسل هشتغل 5 شهور في السنه بس، وال7 شهور دول العب فيهم كوره يعني ولا يا حبيبي. والله انا ببكي عشان اشوفكم وحياة ربنا. والله هو تكريم معنوي، طبعا بيفرق معنويا في الفنانين، الناس اللي تعبت وعملت مشاريع، ممكن مشاريع ما بتبقاش لقت النجاح كما ينبغي ان يكون، ولكن ده تكريم معنوي يعني بيرفع من الروح المعنويه للفنان. احنا عارفين محمد رمضان مكسر الدنيا في اسكندريه، والنهارده مكسر الدنيا عند مسرح سجاير. يعني الف مبروك. انا عايزه اعرف متوقع نجاح كبير ده والله الحمد لله انا سعيد جدا يعني سعيد بعوده المسرح، وبشكر الدكتور يحيى الحراني، وبشكر الاستاذ احمد بدير، وبشكر سامح حسين، ان احنا بنتكاتف، ولا عشان الناس تفهم احنا مش بنتنافس، احنا رمضان اجل النهوض بالمسرح. شغال حياتك بتواجهها ازاي؟ والله بواجهها بودن من طين ودن من عجين. قول كلمه لجمهورك. اقول لهم انا عايش عشانكم، ويا رب اكون عند حسن ظنكم. انتوا اللي فرضتوني في الساحه، وانتوا اللي لو ما بصيتوليش مش هبقى موجود خالص. علي خلاني اكثر حكمه ورزانه، يعني بقيت حتى في اختياراتي فرق معايا جامد جدا. هضربه لا هتبسط والله، بهزر لو هو حابب تمام يعني. رمضان اخبار المسلسل ايه؟ المسلسل شغالين دلوقتي جلسات عمل مع المخرج محمد سامي والسيناريست محمد عبد المعطي، وان شاء الله لسه يعني، بس في مفاجاه ممكن اصرح فيها، ان الاستاذه فردوس عبد الحميد بتعمل دور امي في المسلسل ان شاء الله.